تحياتي الكنيسات. سيدات اللي طلبوا الوصفة ديال لزيادة الوزن، شوفوا الكبيدات، هاد الوصفة هادي راها زوينة ومجربة. المهم هاد الوصفة هادي وهي حب العزيز. حب العزيز، غتمشي عند العطار وغتقول له عندي اعطيني حب العزيز. غير انتي شوفي اختي ما يكونش متقوب، الا كان متقوب ومسوس يعني ما تشريش، ضروري خصو يكون جديد ونقيقي، راكي عارفه، تفاهمنا. المهم غتجيبيه للدار وغادي تنقيه وغادي تطحنيه، وغادي تاخدي كاس ديال الحليب سخنيه مزيان، وغادي تاخدي معلقه ديال حب العزيز مطحونه، وغديرها في هذيك الكاس ديال الحليب وغتسناي يا اختي 15 مينوت، 15 دقيقه. غطيه بشي طبيصيله وخليه 15 دقيقه وشربي يا اختي، واحد الصباح واحد في الليل. شنو نقول لك، راه شي حاجه خياليه. جربيها الكبيده ديالي وغتشوفي ما غاديش تندمي، انا متاكده. وعبري راسك قبل ما تبداي هاد الوصفه هادي الكونيسه ديالي، وما تنساوش البارطاج الكونيسات. المهم تحياتي للجميع وبوسه كبيره، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.